الزبون عايش بنص المنفيه، ما ادري بنص الجنه، واحد ما ادري شو يقول. شو باع، شوف اجاني يركض. هلا هلا. هاي هسه وصلنا تقريبا للزبون، وبعد يقول ال GPS كيلو وين ضبط وتوصل. والله ما اعرف، الزبون عايش بنص المنفيه، ما ادري بنص الجنه، واحد ما ادري شو يقول. شو باع، ماشي مزرعة راح اوصل لها حملاني. والله ما ادري، هسه نروح ونشوف شنو الوضعية. شوف باكلها مناطق مفتوحة يعني. شوف حتى الباصات هنا مالتهم لونها غير شكل، لونها اصفر. هناك الباصات اللي عندنا بالجنوب وبالوسط وبالعاصمه، بنص العاصمه، صفر، لا مو صفر، حمر وزرق. يعني حتى هنا غير لون، تقول عبالك شنو بغير مدينه. هاي وصلنا تقريبا هسه للزبون، ما ظل شيء. 300 متر يقول ال GPS، السرعة 40، نمشي 39. الامور طيبة يابا، الامور طيبة يابا. الزبون ما قاعد يجاوب، وال GPS دا يقول لي هسه لازم تطلع انت يسار هنا من هذا الشارع، وهذا الشارع مكتوب privat weg، انه شارع مال بيوت يعني شخصيه، ما اعرف شلون ترجمتها الحرفيه، بس الشارع مال بيت يعني ملك مو عام، ملك مال بيوت هذا، وما يصير اطب بدون تصريح. يعني شلون اطب ما اعرف. الشارع مكتوب عليه privat weg، اطبي ما اطبي؟ لو انا طاب غلط؟ ها اي، طبي طبي. لازم ناخذ تصريح، بعدين صار لنا سالفة دور. هاي هسه هذا البيت هو هذا راح نذب له، بس وين راح اذب والله ما اعرف. يعني جراج وبيت وحديقه، يعني مو مال اسد الشارع عليهم. هاي الشجرة هسه نقولها للزبونه، هاي البنياته، نقولها راح نطخ الشجرة داري midten. okay خلاص، قال ذبه بالنص، فالامور طيبه. هاي الزبونه هياتي. بس احنا شو نسوي زين هسه؟ شلون احنا نطب هنا؟ لما تقول لي منا سيارات منا سيارات، بس الامور طيبه، والله طيبه، الامور طيبه. شلون طيبة حاليا ما اعرف، بس طيبه. شوف باع باع باع، هذا العامود، هذا العامود كان مختفي عندي. لا لا والله الغلط الواحد يقول عليه غلط، الغلط الواحد يقول عليه غلط. اخينا العامود، نكسر زايد هيك حبيبي، ناخذ من هنا نلزق بالسيارة لزق ونرجع على كيفنا خالي. اخ اخ اخ، شوف هنا احجار واشجار واشكال والوان، يعني حتى ما اقدر اكسر كسرة قوية. يعني هنا بعد ماكو شي. مو العمود وين صار؟ وين العمود؟ شوف بقى حمي جت يم العمود. يعني هو هاي السيارة اللي اوخرها، هاي المحاولة الأخيرة. طبينا طبينا، ما طبينا نقول له وخر السيارة، نمشي ويا السيارة، نحسها لحس للسيارة، ومن هنا نباوع على المكان ونكسر على قدر الإمكان. هنا ما أعرف إذا يبين عندكم لو لا، صندوق مال كهرباء وحجار وأشكال وألوان. لازم لو نطخ الأشجار، لو نطخ الأحجار، نطخ الأشجار أحسن. هسه حاليا هنا نكسر العمود بعيد، اي العمود بعيد. بس شنو نحتاج نقدم السيارة. اكو زباين مرات شوية المكان مالتهم نحس، نلزق بالعمود مو مشكلة، نكسر كسرة كاملة. لك والله الامور طيبة، والله الامور طيبة، بس كون من نضرب الشجرة مالتهم وبعدين يسوون شجرة مال ذهب. ناخذ يسرى زايد وبعدين نعدل السيارة. لا بس الواحد يرفع على كيف. المشكلة اكو اشجار من هنا واكو wire مال كهرباء، بس wire كهرباء هذا wire كهرباء عبرته اني. وصلت. Ja, jag vet, jag vet. Ja, det är som det, vi får se. قال دير بالك تسوق لي قدام لانه هذا اكو كيبلات لي فوق. مو مشكلة، اللي نقدر نذبه هنا نذبه، وبعدين نتقدم زايد ونذب الباقي. طبعا والله هو الحمد لله ذبينا الحمل، يعني اقدر ارجع كنت من اول مرة، بس اقول له هاي السيارة شوي اقدم لي اياها واخرها، بس مو تعاجزت، يعني قلت ما اريد ازعجه اللي كنت للزبون، فمو مشكلة ذبينا. المهم الحمد لله والشكر وطلعنا. لا ماكو شيء، لا ماكو شيء، الحمد لله والشكر.